وليش نقول لك انا كنت مع الجنود تاوعي اي شفتهم من بعيد جايين من بعيد فارس خسرت الحرب شي خسرت بصح مولاي خليني نفهمك ما تفهم لا والو فارس وزير خليه يهدر يا ودي واش يخليه يهدر طيب اين الافر في الطلعه خاسر في الحطه خاسر مولاي هاد الخطره كانت في البلا ثاني في البلا ثاني برهان ماشي قلت لي باللي السلاح درت له أميليوراسيون ولا شويه فور اسمح لي يا مولاي انا السلاح سقمته ويا مولاي السلاح يزملو جنود اصحاح اللي يستعملوه عندك الحق مولاي واش باجي الديفو ماشي في السلاح انا نحكي لك حنا درنا كما درت انت ضربت شينا خيت حيننا عليهم لعبناها ميتين وكوبينا نفس ما فاقوناش بصح الخطره هذه كلينا اللوبيا بالكرعين شدينا ما تنفسته هاو ما نتنفسه وشو بصح فارس هو اللي ولي تنفس احنا تبعناه تنفسنا كامل عليها فاقونا وزادوا قتلونا شكون اللي طيب هذا اللوبيا بالكرعي شكون النوريه شكون مولاي شت بقيلك حاب ندير لكم بروشات باش تروحوا تديروا الحرب عاشور راك ترسلوا للريسك وزيد تبهدل فيها هكاك كاع قدامهم سمحي لي يا مولاتي تبهدله فارس هو اللي دارها لنا المملكه تكل راهم يتخطفوا عليه باش يديروا الحرب معه على خاطر صابوه خبيزه داري تسب السبه بالحدوره والطلعه واليوم خسرت زلقت لي اختي زلقت اسمح لي مولاي بعد هذه الخسائر راك تخمم باش تعزل فارس من منصب جنرال مولاي انا هذه ما نقبلش بها مام اختي رازان هذه محاله تقبل لك شو كي دير مالا نقول لك راك معزول مولاي راك سير مولاي اللوبيا هذيك هلكتني روح باجي روح تنفس بعيد روح بالك تسلق لك يعطيك الصحة على شلابي مولاي الله يطول في عمرك ينقص من عمري امين نحب نسقسيك معناتها عندك اكسبيريونس أعطر نحاول نخطب وحدة ما عارش كيفاش نقولها مليح وشك تفكر رجلاوي شوف كي تكون رايح باش تهضر معها انت ما تهضرش معها ديريكت تسمع دير روحك شغلك تهضر على واحد آخر وفي عينيها تقدر تشوف إذا راهي قابلة ولا لا الله يعطيك الصحة مولاي باين بلي كنت صغير كنت داير سيكسي مام كي كنت كبير خلاص ماك برك انا متسهره عاشور رازان تجم تفهمني واش سمعت اللي فهمت مولاي روح يا ودي كنت نحكي له بك باللي كنت كبير وكاع انا كنت نقصر مع رجلي هذا ماك مش ما كبير عاشور انا نهضر لك على فارس فهمت جاش كالك احبام سامحني بس نسقسيك خير واش كاين غير خير يا وجه الخير كاين واحد صاحبي يخدم في مملكة واحدة أخرى كيما أنا رجلاوي كاينة جارية تاع مولاتهم عجباتو وحاب يخطبها هي ما عرفتش كيف نقول لها قولها هو يقول لها إما لا قول له غير ما يقولهاش يمسح فمه ساعة صبر دقيقة أحبابا رجلاوي قلت لك ما تزيدش تمسني أوه طاقتك تاع مولاي عيانة على جال حرب وحدة طرده من خدمته حرب وحدة خوك راه خاسر شكارة تاع حروب فهمتي أو مبهدلني ما قدرش نرفد راسي قدام الرجال أنا أقول لك ديسيديت ما نوليش اللور صح شوشو وخويا يبقى بلا خدمة دروك ما قلت لكش يبقى بلا خدمة بصح هذوك نشوفوا له كاش حاجه يشد بها يده
انا جينيرال فارس خو ملكة رزان وخال الامير لقمان نكملها كي معاك انا بطريق بالشوك انا فارس ما تحكرش بالفم هذه تاني خدمة تاع الشوك لا طبل ليا شي قلت طبل جي طبل يا سكان المملكة مولاي عاشور العاشر ربي ينقص من عمركم ويزيد في عمره راه يعلمكم باللي بأسباب الأشغال رايحين يكوبيو الماء من ربعة العشية حتى نهار يردوه ونعتذر على الاعتذار يا فارس ما تزيدليش باللوطة حوزوه ما على باليش واش فارس دورت بنادري ولا يا حقرونا حقرونا انت كي تهضر انا نعيا حقرونا بوجي الدار خف عمر الماء لا ثاني رايح اشتكي رمي هضروا عليا اشتا قلت لك خدمه تاع الشوك لا ياك في الحرب زرق ومواها كيخدم سامعي شد روحك فارس ما تسمع لهمش كادي ما نسمع لهمش هادي تاعك هادي انا الجنرال فارس انايا انا مداري غير في الحرب انا غادي تخلصوها غاليه واحد بواحد دير والو مولاي راني فرحان نقدم لك الاختراع الجديد نتاعي هذه فرفاره هذه برهان مرمى مورك كبير اسمح لي يا مولاي هذه ماشي فرفاره عاديه هذه اله وهذه الاله هذه كي دورها الريح راح تعطينا طاقه والطاقه هذه نعوضوا بها الحمير حاشاك اللي في المعصره نتاع الزيت ولو كان يحبس الريح ثم نخلو الخدمه ونروحوا ننصفوا على الفرفارات دير لنا حاجه شابة اختار عنا اله مليحه خلينا ما نلعب هذه فرفارات على العيد هذا مولاي تسمح لي بلي نسيرف روح روح مولاي حبيت نتكلم لك على المنصب نتاع الجنرال تفضل المنصب نتاعي كوزيري ما يكلفليش بزاف الوقت ومدى بيا لو كان عاشور راك هنا ما شكيتش راني في المرش سحقيتك شوشو اسحق انا بغيت نهضر لك على ولدي لقمان واش به لقمان ياك على بالك كم لقيتو عند حمانيس حوزوه من عند حمانيس اه كيف شوف دروك راه كبر وخصو خدمه خلاص دوك نفكروا كيفاش نديروا له بريكولا انا راني حاب نحكم البوست اللي كان فيه خالي فارس انا حاب نولي جنرال مولاي لقمان صغير على هاد المسؤوليه وباش تكون جنرال يلزم لك على الاقل تربح حرب هادي راح تقع من بالي وعلاش كاش نهار خالي فارس ربح حرب شي كيف هذاك جاني في تروزو ما كان ما دخلوا فارس ولا كاين شي واحد راه باغي يدي البوست تاع الجنرال غير ينساه نربح حرب صحة عاشورة يسلمك رازان مولاي شفت كيفاش هيتمعني عليا مولاتي ولا انت حسيتها في جنابك ولا راك تحوس على بوست تاع الجنرال يكرك وزير ولا ما كفاتكش محلة العشيس على ضي القمارس جات حبيبتي ليس ولي دحمانيس جانا جنيراليوس فارس تاع السلطان عاشور ديسيس فارس وش يحب عندي يخي حوزو عاشور قولي ادخل مولاي دحمانيس مولاتي دومينا مولاي دحمانيس كيفك داير اسمع اهضر وقل واش عندك خاطر ما عنديش وقت يوسف مولاي دحمانيس جيت قاصدك في واحد القضيه وبرحمه الشوابينس ما تردنيش ها سيدي دوك ولا جيت باش تنافيكي خدميس عندي غير نساها نعرف انا السيفي تاعك راه قرعوس يا ودي لا راني جايب لك افير نتريتيها معاك تخرج عليك وليا افير نعطيك دقيقه يوسف وما نزيد لك اهضر ولك راه على بالك باللي في المملكه لعبوا لي اللعبه وسوطاوني انا راني باغيك تبعث للجيش نتاعك يجوا عندنا يديروا الحرب زعما الحرب تاع زعما تاع زعما برك وانا نربح فيها باش هكا نبان فور قدام مولاي ويردني جنرال كي كنت ها هذه حاجه سهله وانا واش ربحوش
مولاي دحمانيس نبرو ميلك مانع لنش عليك الحرب 5 سنين. خمس سنين. أنا كي دخل معك الحرب بالسيجاريس وعيني مغمضيس. ها هيا هيا راح راح دحمانيس السنة فارس رانا قابلين بالصحة بالشرط. ودي شرطك على العين والراس يا مولاتي دوينة. تتزوج بنت الملك دحمانيس فازيلا. هيا واش قلت؟ يا ودي نبصم لك بعشر صوابع إلا بغيت كاع. شوف نهار تجبعيس صباح بكريس نبعث لك 10 ولا 15 من الجنود ديالي بلا سلاح. ويس انت ترفد سلاح وهم يرفدوا ضربوا بلونكوس. بصح بالك تقيس كاش واحد ولا جرحوس. خسارة عليك يا مولاي دحمانيس. انا في حرب نورمال وما بليسي حتى واحد. مولاي مر الحرب نجي نكتب صداق عليها ياك. معلوميس راني نستنى فيك. يعطيك الصحة مولاي. مولاتي دونفينا شا نقول لك عندك غير بوني دي الشابين هذوك. هارس واش درنا له هذا دحمانيس باش راهو حاب يعلن علينا الحرب؟ يا مولاي انا في بالي خدا سبب الديون هذا ما كان. الديون وعلاش؟ يا كنا نخلصوهم في الوقت وكيما يحب هو، واش حاب نزيدوا له هذا؟ حتى هو راهو مستعرض هذا في الرساله نتاعو. مولاي مش راهو يقول باللي ما راناش نخلصوا فيه بالبيان. مولاي راهي باينه راهو يلقى في السبايب غير باش يطاكينا، تاخذ من رايي نوجدوا روحنا وخلاص. باش نوجدوا روحنا يا بنتي؟ باش كش ما خلانا نرفدوا راسنا فارس. هضر على جناحتيه يبان القط. مولاي انت لازاد ما دوكا يرحم بابك لاه، هذا وقتك دوكا، انا مشغول انا رينيون راسان. شوشو صح اسمع فارس. مولاي راني سمعت بالحرب الجديده تاع دحمانيس، الله يرحم الشوابين، خليني قود غير هاد الحرب غير هادي. يا فارس انت ما تقود لا حرب لا زوج، ما كفاكش الشيء اللي درتو فينا. مولاي خليني نقود هاد الحرب. هادي اللي كنت حوس عليها انت. عاشور عاشور خلي غير هاد الخطره، راه باغي نطرابي روحو. شوشو سمحي لي مولاتي، يا قلت لي لازم نربح حرب باش نولي جنرال، وراهي جات الحرب وانا اللي نقودها. اسمح لي مولاي انا فارس ما عندي حتى مشكل معاه، نقدروا كاع وكلش بصح بزاف قرعه بالبصل بزاف يضل يخسر في الحدوره في الطلعه. مولاي خليني انا وخويا لقمان رجليوها. مولاي انا في رايك تخمم بلي مولاي لقمان الصغير وما عندوش خبره ونخافوا عليه وبعيد شر وكان كاش ما يصار، شكون اللي راح يخلفك؟ بعيد شر صح، انا هذا هو تخمام. تعجبني كي هذا هو تخمامك يا مولاي. مولاي خلي لي هذه الحرب التاليه ونبروفي لك باللي كنتوا غالطين فيا. مولاي فارس غاضني حاله، لو كان غير تعطي له فرصه. بصح انت يا فارس اذا زدت كلي الطريحه هذه المره غير شوف وين تروح. شوشو هيا فارس بين لنا حنه رجليك. الله يرحم الشوابين يا مولاي، راني باغي نسلم عليك مولاي. ما تسلم عليا ما والو، خاصك كليت الفلو. رايح راني رايح نوجد روحي مولاي. هبلة وش بيك؟ أنا لقمان خلعتني. هيا وضع يدك هو بارد بنتي. بصح شحال تشخري فارس؟ هذا هو نهارك اذا ما راكش حاب تخسر البوست تاع جينيرال.
فهمت. ولاتي عبلة راني شاملوش. وشوفي بحال ما زعما بديناهاش ديجا رفضوا الاعلام. ما لازمش نديرو فيهم كونفيونس. لارمي تاع دحمانوس ما يتامنوش. جنرال فارس تهضرش معاه وكونسونطري. الجيش العاشوري راني تاكل عليكم. ما تخلو حتى واحد فيهم. قنديل واش كاش خبر؟ مازال ما ظهر حتى خبر يا مولاي، بصح النتيجه باينه كي العاده. مولاي انا راني محضر دواقيس كامل الجنود. شوشو راني خايفه بزاف على خويا فارس. لاش تخافي على خوك فارس؟ فارس كي العاده كي تكون راح تبدا حرب يدير روحو ميت. انا يغيثني بنتي، بنتي مسكينه اللي قلبها حار غير تصدم. يا مولاي درنا غلطه كبيره كي خلينا فارس يخوض هذه المعركه. ما كان ما دخلك انت في خويا فارس؟ قلت لها غير بخدمتك بزاف عليك. شفت مولاي كيفاش هاي تهضر معايا؟ مولاي نوري واش قولي وقيلا خلينا طريحه. مولاي اذا ما كذبتنيش عيني اليمنى فارس دار فيهم الشلي. الريسان ولا يطلع في السماء مولاي تقول له ويليام وغلاص مي كان صغير. شفت فارس؟ فارس ما تسمع فيا نقول مولاي باللي فارس؟ مرش بعيني من أمش. فارس يا مرة اللي فاهم ولو اللي كثر منك يا ولو. قلت لك عاشور خليه يبين لك خويا ربح وسكت شي ناس. هذو كما يبقاش يدير في السمير يروش وحب يدي الشعب ولا ولي له يدخل القصر ربح خلاص. شو لقمان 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 هذاك لقمان وقال لقمان شنو تشوف؟ والله غير هو وليدي يا لقمان يا بابا خرج البابا. إذا هذا لقمان فارس وين راه؟ الله يصح حتى فارس وين راه؟ هيلي اختي على بالي بلي ولدك بصح داها خدعه. انا كنت ضامن بلي غادي نربح داها ودار عليا. شوف فارس هو امه ربح لنا حرب. شوف انت كاع حياتك وانت يا جنرال ما درت والو ني في الطلعه ني في الهبطه ني في كي تاني درتي عليا اختي. صح هادي اللي قال لك هي سكتنا فارس. صاي مولاي لقمان وليدي فرحان بيك فخور بيك على اللي حمرت لي وجهي. ماشي كيما شي ناس
أنا السلطان عاشور العاشر ديسيدت اليوم باش نرد وليدي لقمان جنرال على الجيش المملكة العاشورية. أنا الجنرال أمير لقمان نقسم باش ندافع على المملكة العاشورية وسلطانها حتى الآخر قطرة من دمي، نحترم قوانينها وندافع على سكانها. مولاي جنرال أمير لقمان بالبركة عليك، أنا حياتي كامل وأنا أقول لهم ديروا لقمان جنرال، ديروا لقمان جنرال، ديروا لقمان جنرال. هما سمعوا رأيي. نوري راك تكذب. مبروك عليك أمير. شوف انت دير خدمتك وأنا راني معاك، بصح روح غير بالعقل لا ماشي من بعد طلع لك للدماغ. صرع عليك أمير عاملة، كتعرفي خوك. مولاي تسمح لي نروح نخبر الجيش. تفضلي بنتي. بن عمي شيشيتو. هيا سكتنا فارس وروح بارك له. هيا روح. بالبركة عليك البوست تاعي. الله يسلمك فارس، ما تزعفش، هذه هي الدنيا، قال لك نهار ليك ونهار عليك. أنا تاني كنهنيك يا مناي ونتمنى لك النجاح ونتمنى تكون قد المسؤولية. كين الحرب اللي ربحتها نظن تشاركني في الرأي، مشكوك فيها؟ وأنا نظن تشاركني في الرأي وزير باللي المهم هو البوست على الجنرال وأنا اللي ديته، وهذه ماشي مشكوك فيها. الحمد لله يا ربي ولدي جنرال. ربي طول في عمرك مولاتي وتشوفيني سلطان إن شاء الله. بس عليك مازال شوية بزاف وليدي. مولاي بس حالة دوك شا غادي نخدم فارس. أنا راني داير لك بوست ما يتمناه حتى واحد. أنا الجنرال فارس خول مالك رازان وخال أمين لقمان ونسيبيك عشر عشر كمل أنا بروس العواد. أنا الجنرال. أنا أكس جنرال. تتاني تا مولاي تحمانيس خليني نفهمك. انا كنت جاي عندك في الطريق حكموا لي الجون تاعك هذوك. بصح انت ما عندكش كلميس يا اخي تفهمنا بلي ما تجرحش الجيش ديالي. مولاي تحمانيس خليني نفهمك، ماشي انا اللي فارس اللي فات مات. فارس مالكري انت حابس نسمح لك، وعلى وجه بنتي فازيله راني قابل نتزوجها لك. يعطيك الصحة يا مولاي، كان على بالي باللي قلبك كبير. عندك مولاي عشر العشر خليني نجي نسلم عليك. خليني واش قاعد في بلاصتك تساريس هذي مولاي دحمانيس؟ نضمنك كاع العروب اللي راهم جايين أنا نربحهم. مولاي قولي فازيلة شا قالت عليا؟ يا ترى هي قابلة ولا لا؟ ما تقلقش صبريس. فازيلة عجبتك فازيلة؟ وهبس ماشي هذه اللي سربت لي الفراس خطرة اللي فاتت بدلت شوية لا؟ فارس فازيلة المزوزية ديالي أسمع تهلا فيها. بارك عليكو. شحال شباب ما انا شادي ما جاي جدا